بعدين؟ لا. مزبوط. لا. هيك. عرفت شلون؟ تطلعي نص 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 نص. ايه انا بعرفها من قبل، كنت اعمل، بس ما كنت عارفه، خايفة اعملها لل position. لا انا بحس هيك. لا نص نص. Full voice. مي مي مي. انا مرة رحت استاذ موسيقى قال لي انت عندك two octaves، بتغني two octaves، وهيدا شيء كثير منيح. Octave، two octave يعني من هون. ايه. ما سمعتي؟ رح اعطيك اياهم، حطيهم واسمعيهم. مرتضى، وين مرتضى؟ مي، لا مي، مرتضى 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 المشوار. يا حبيبي شو نفع البكي وشو إلو معنا من بعد الحكي. هدي حطي لقلك. ما زال قصة ريحي صوتك. صغيرة. روح. لبيروت من قلبي سلام لبيروت وقبل للبحر والغيوم لصخرة كأنها وجه بحار قديم. رؤيا فاتت، رؤيا فاتت، رؤيا. لا okay لا. لك رؤيا. أنت لي، أنت لي، آه عانقيني، أنت لي رايتي وحجر الغد وموج سفر أزهرت جراح الشعب، أزهرت دمعة الأمهات. أنت بيروت لي، أنت لي، آه يا عانقيني. سامع كيف تفطسي هلا؟ تفطسي، بتعملي لي نفس. غلط ان الواحد يتأثر هيك، غلط ان الواحد يتأثر بهالطريقة يعني. ايش عم مستغرب؟ ايه لا بس هي صوتها كثير، صوتها مؤثر يعني كثير حلو، مش حلو كثير يعني، ما فيك تقولي حلو. الاحساس انا عرفت شلون يعني كيف يعني الغنية هي already بتأثر في الواحد. زيادة عن الاستاذة، ايه وزيادة عن اسمعي اشياء wow. اسمعي مع هاي بدك تبكي وحياة الله ما حلوة. نزل نجوم الليل وقفوا على بابي، ما بعرف مين اللي قال رجعوا أحبابي. رؤيا فاتن، روقي. لا لا okay. ولك روقي. ما نسيت شيء؟ ما أهضمك أنت بس تبكي. تأثري بحيلا شيء. ما الإنسان لازم يكون هيك، ما بتأثر. لك أكيد لا بس.